السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما بخير ان شاء الله. الفيديو ده هنشتغل مع بعض ايس كاب لكوفية كنا اشتغلناها قبل كده، هي الكوفية اللي قدامكم دي. الكوفية دي ليها فيديو موجودة، هحط لكم اللينك اللي حابب ان هو يدخل ويشتغل الكوفية بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها. انا اشتغلت الكوفية دي رجالي، لكن طبعا ممكن ان احنا نشتغلها كوفية حريمي مع تغيير الالوان، وممكن تنفع بنفس الالوان. وكمان ممكن ان احنا نشتغلها للاطفال، الغرزة تنفع لكل المراحل. دي الكوفية كل تفاصيلها موجودة في الفيديو بتاع الكوفية. تمام، هنشوف بقى الايس كاب. الايس كاب انا اشتغلت له الدايرة دي، طبعا الدايرة برضو ليها فيديو بالتفصيل، حط لكم لينك للي حابب ان هو يعرف طريقة شغل الدايرة بالتفصيل. دي دايرة بغرزة العمود بلفة، قطر الدايرة 17 سنتي. يعني انا هشتغل الايس كاب ده للمقاس الكبير. المقاس الكبير الرجالي بيبدأ من 17 ل 18 سنتي قطر الدايرة، وكمان الحريمي بيكون 17 سنتي. انا اشتغلت في كل الايس كابات اللي انا اشتغلتها بداية من الدايرة اشتغلتها 17 سنتي، والايس كاب طلع كويس جدا. لكن الرجالي في اوقات بشتغله 17 وفي اوقات بشتغله 18، حسب الغرزة اللي معايا وكمان حسب جسم الشخص اللي قدامي. احيانا بتفرق شوية، السنتي ده بيفرق شوية. انا هشتغل الايس كاب بخيط ناكو فيزون، ده خيط تركي. الشلة دي 100 جرام 100% اكليريك، 195 متر. بيقترح عليكي ابرة مقاس 3، لكن انا دايما بشتغل الناكو فيزون بابرة مقاس 5. فاغلب الشغل اللي بشتغله شايفة ان ابرة مقاس 5 مناسبة جدا للناكو فيزون. انا اشتغلت دايره سحريه، ممكن تشتغلي 5 سلاسل وتقفليهم حسب ما تحبي. اشتغلت 12 عمود بلفه، طبعا عملت ارتفاع 2 سلسله جنب ال 12 عمود، لان انا بعمل الارتفاع 2 سلسله وما بحسبوش ضمن عدد العواميد. طبعا ضاعفت العدد لحد ما وصلت بعدد السطور ل 1 2 3 4 5 6 سطور، وقطر الدايره 17 سنتي. تمام كده، هنبدأ على طول شغل بالغرزة بتاعتنا. باخد ارتفاع 2 سلسلة ومش بحسبهم من ضمن عدد العواميد بتاعتي، علشان كده هاجي في نفس المكان وهشتغل اول عمود، هلف الخيط وهاجي في نفس المكان هشتغل العمود الاول، لكن مش هكمله. انا هشتغل نصه بس. معايا 3 حلقات، هطلع من حلقتين وهيبقى معايا حلقتين على الابرة. بعد كده هلف الخيط مرتين وهعد بداية من العمود اللي انا اشتغلت فيه، او العمود اللي انا اشتغلت فيه اهو 1 2، وهاجي على العمود رقم 3. بصوا انا رفعته على ايدي ازاي، هاجي من جنبه كده وهطلع من الجنب التاني، يعني هخليه فوق الابرة وهسحب الخيط علشان اشتغله بريد امامي. معايا 5 حلقات على الابرة، هطلع من حلقتين وحلقتين، وفي الاخر هطلع من ال3 حلقات مع بعض بالشكل ده. هلف الخيط وهرجع هشتغل الغرز اللي انا سبتها وهكمل، وهشتغل كمان مكان البريد الامامي ده. يعني هشتغل 3 عمود بلفة بداية من تاني غرزة على طول. هجيب العمود بتاعي على جنب كده، هنزله لتحت كده، بصوا بالشكل ده. هاجي هنا على تاني عمود على طول هشتغل فيه عمود بلفة، هكمله عادي. العمود التالت عمود بلفة، والعمود الرابع كمان عمود بلفة. يعني انا اشتغلت مكان البريد الامامي ده عادي جدا في نفس الغرزة في حرف الفي عادي. تمام. العمود رقم 5 هلف الخيط مرتين وهاجي هنا على البريد الامامي اللي انا اشتغلته قبل كده، هدخل في نفس المكان وهشتغل بريد امامي عمود بلفتين بس مش هكمله. هطلع من حلقتين في حلقتين، هيتبقى معايا حلقتين. هلف الخيط مرة واحدة وهاجي على الغرزة اللي عليها الدور على طول وهشتغل فيها عمود عادي. هطلع من حلقتين، هيتبقى معايا 3، هطلع من ال3 مرة واحدة وبعدين هاخد سلسلة. بصوا بالشكل بقى كده. اخدت السلسلة هسيب قصادها غرزة من تحت فاضية، هلف الخيط وهاجي على الغرزة التانية على طول وهشتغل فيها عمود لكن برضو مش هكمله. هطلع من حلقتين وهبقي حلقتين على الابرة. هلف الخيط مرتين وهعد من العمود اللي انا اشتغلته عمود 2 وهاجي على العمود رقم 3 هدخل فيه من تحت كده. بصوا عشان اشتغله بريد امامي هسحب الخيط بتاعي
هريحه شويه، هطلع من حلقتين في حلقتين، باقي معايا 3، هطلع من ال3 مره واحده. هرجع للعواميد اللي انا سبتها بما فيهم طبعا البريد الامامي، وهشتغل 3 غرز عمود بلفه ورا بعض. الف الخيط مره وهرجع للغرزه التانية على طول هشتغل فيها عمود عادي. الغرزه الثالثه اللي هي فيها البريد الامامي هاجي في حرف الفي وهشتغل عمود بلفه. الغرزه الثالثه عمود بلفه. بعد كده هلف الخيط مرتين، هرجع للبريد الامامي اللي انا كنت اشتغلته، هاجي في نفس المكان بس من تحتيه بالظبط، هرفع الغرزه على الابره، هسحب الخيط بتاعي، معايا 4 لفات، هطلع من 2 في 2، هيتبقى معايا حلقتين. هلف الخيط مره واحده بس وهاجي في الغرزه اللي عليها الدور وهشتغل عمود، هطلع من حلقتين في 3 بالشكل ده. الشكل بقى كده. بعد المجموعه بتاعتي هاخد سلسله، ودايما السلسله بسيب قصادها غرزه من تحت. ده في اول سطر. السطر اللي بعد كده او السطور اللي جايه كلها مش هتحتاجي تعدي، الشغل هيكون واضح بالنسبه لك وهنشوف ازاي. خلاص السلسله هنسيب قصادها غرزه من تحت وهنلف الخيط، هنعمل مجموعه كمان عشان ناكد طريقه الشغل. انا سبت غرزه فاضيه مكان السلسله، هاجي على الغرزه الثانيه على طول، هدخل وهشتغل عمود لحد نصه، يعني هطلع من حلقتين 2 بس، هلف مرتين. الغرزه اللي انا اشتغلتها عد غرزه 2، هاجي في الثانيه على طول بعد اللي انا اشتغلتها، هدخل تحت الغرزه كده هرفعها. بصوا انا بدخل منين، هسحب الخيط، هطلع من حلقتين في حلقتين وهكمل العمود وهطلع من ال3 مره واحده. هرجع وهشتغل الغرزه الثانيه عمود بلفه. بصوا انا دايما بجيب العمود الطويل ده البريد الامامي على جنب كده عشان اعرف اشتغل تحتيه. الغرزه الثانيه عمود عادي، الغرزه الثالثه اللي فيها البريد الامامي عمود عادي، والغرزه الرابعه عمود عادي. يعني بشتغل 3 عمود بلفه ورا بعض عاديين خالص، متجاهله طبعا البريد الامامي. بلف مرتين عشان اشتغل اخر عمود، بعد المرتين برجع للبريد الامامي لنفس المكان، برفع العمود على الابره. يعني الغرزه دي بشتغل فيها 2 بريد امامي عمود بلفتين في نفس المكان. معايا 4 حلقات، بطلع من 2 في 2، ببقي معايا 2، بلف الخيط وباجي على اخر غرزه اللي هي الغرزه رقم 5 وبسحب الخيط، بطلع من 2 في 3 كده العمود كمل معايا تمام. وباخد سلسله، السلسله بسيب قصادها غرزه من تحت. ده السطر الاول، انا هكمله بنفس الطريقه، هنرجع نقفله مع بعض ونشتغل السطر الثاني سوا. وصلت لنهايه السطر الاول والدايره بدات تلم معايا زي ما احنا شايفين بالشكل ده، بدات تلم حاجه بسيطه من اول سطر. بصوا الاطراف بتاعتها بترفع ازاي تمام، ده شكلها. خلاص بعد اخر مجموعه انا اخدت سلسله كده، العدد مظبوط معايا. انا مقسمه المجموعات بتاعتي او العدد اللي انا بشتغل عليه بيقبل القسمه على 6 او المجموعه بتكون من 5 غرز وسلسله بالشكل ده. خلاص هنيجي هنا بعد اخر سلسله في غرزه فاضيه قصادها، هنيجي في اول غرزه او اول حرف في في السطر وهنقفل السطر بتاعنا بمنزلقه، وهناخد ارتفاع 2 سلسله بدايه السطر الثاني. الفرق بين الشغل هنا والشغل في الكوفيه ان انا هنا بشتغل دوران، فمش بشتغل سطر حشو وسطر بالغرزه بتاعتي، انا بشتغل بالغرزه بتاعتي على طول مستمر لان انا بشتغل دوران وبقفل كل سطر. هو ده الفرق اللي بين شغل الايس كاب وشغل الكوفيه تمام. هناك اشتغلنا رايح جاي وهنا بنشتغل على دايره. خلاص بعد الارتفاع 2 سلسله هنبدا السطر الثاني. طبعا مش بحسب الارتفاع زي ما قلنا، فعشان كده هلف الخيط وهاجي في نفس المكان وهشتغل عمود لكن مش هكمله، هطلع من حلقتين وهبقي معايا حلقتين.
هلف الخيط مرتين على الحلقتين الموجودين كده معايا 4. خلاص السطر ده مش هعد زي السطر اللي قبله، انا هشتغل على طول لان المجموعات بقت واضحه قدامي زي ما احنا شايفين. بين كل بريد امامي في الاول وبريد امامي في اخر المجموعه في النص 3 عمود بلفه زي ما احنا شايفينها. بصوا في 3 في النص هنا وفي 3 هنا. باجي على العمود اللي في النص بالظبط او العمود التاني، بدخل فيه من تحته كده عشان اشتغل البريد الامامي بتاعي. بسحب الخيط معايا 5 حلقات، بطلع من 2 في 2 وبيتبقى معايا 3، بطلع من ال3 مرة واحدة. تمام. بعد كده بلف الخيط لفة واحدة وبشتغل بقى العواميد اللي انا سبتها، والعواميد اللي جاية بنفس الطريقة بشتغل 3 عمود بلفة ورا بعض. بعد ما بلف الخيط بجيب العمود بلفة على جنب كده، وباجي على العمود اللي انا سبته اللي قبله اللي هو العمود الاول في ال3، بسحب الخيط وبشتغل عمود عادي لاخره. ماشي. بلف كمان مرة، باجي على العمود اللي في النص ده اللي هو فيه البريد الامامي، بسحب الخيط وبشتغل عمود عادي. بلف كمان مرة تالتة وباجي على العمود اللي عليه الدور التالت وبشتغل عمود عادي بالشكل ده. بعد كده بعد ال3 أعمدة دول بلف الخيط مرتين، برجع للبريد الامامي اللي انا كنت شغلاه وباجي في نفس المكان تحته بالظبط اهو. برفع العمود على الابرة كده، بجيب الخيط بتاعي من تحته وبسحبه معايا 4 لفات، بطلع من 2 في 2 بيتبقى معايا 2، بجمعهم مع اخر عمود في المجموعة. بلف مرة واحدة بس وباجي على اخر عمود او اخر حرف في في المجموعة بتاعتي، بدخل فيه معايا 4 حلقات، بطلع من 2 في 3 كده. العمود كمل معايا والمجموعة كملت معايا، باخد بعديها سلسلة واحدة بس. بصوا بالشكل ده. بعد السلسلة في سلسلة تحت قصادها بتخطاها، بلف الخيط وباجي على اول عمود في المجموعة التانية اللي بعد السلسلة، بدخل في اول حرف في، بسحب الخيط وبطلع من حلقتين وببقي حلقتين كده العمود مكملش. بلف مرتين بنفس الطريقة معايا 3 أعمدة، باجي في العمود اللي في النص بالظبط، بدخل وبرفعه على الإبرة، بسحب الخيط معايا 5 حلقات، بطلع من 2 في 2 وبعدين بطلع من ال3 في الآخر مرة واحدة كده. العمود البريد الأمامي كمل معايا. بلف الخيط وبرجع للعمود اللي أنا سايباه، بشتغل فيه عمود، وبعدين العمود اللي انا شغاله فيه البريد الامامي بشتغل فيه عمود في حرف الفي طبعا. العمود الثالث بشتغل فيه عمود، 3 أعمدة دول كاملين. بعد كده بلف الخيط مرتين وباجي على نفس الغرزة اللي فيها البريد الامامي، بدخل فيها تاني للمرة التانية، برفع العمود على الابرة، بسحب الخيط بتاعي معايا 4 حلقات، بطلع من 2 في 2 ببقي معايا 2، بلف مرة كمان وباجي على اخر حرف في في السطر اللي انا مجمعه فيه العمودين في السطر اللي قبله البريد الامامي والعمود الاخير في حرف في اهو قبل السلسلة على طول، بدخل فيه وبطلع من حلقتين في 3 كده. العمود كمل معايا والمجموعة كملت معايا. بشتغل في الاخر خالص بعد المجموعة سلسلة عشان السلسلة اللي تحت تكون قصادها سلسلة من فوق. تمام كده. المجموعة التانية خلصت بالشكل ده. ده السطر التاني احنا هكمله وهنقفله بنفس الطريقة. بعد اخر مجموعة هناخد سلسلة وهنيجي في اول حرف في في السطر وهنقفل بمنزلقة وهناخد ارتفاع 2 سلسلة ونبدأ السطر التالت، وهكذا كل السطور لحد ما نوصل للطول اللي احنا عايزينه. انا هكمل وهرجع لكم عشان نشوف الشكل وصل لايه. تمام كده انا وصلت بطول الايس كاب للطول المناسب اللي انا محتاجاه. طبعا انت بتحددي الطول الاول هتعمليه سلاوشي ولا على مقاس الراس، وقبل ما بتوصلي لنهايه الايس كاب بالجزء بتاع الكمر بتوقفي شغل عشان لسه هنكمل تاني. يعني مثلا لو انت هتشتغليه 30 سنتي بتيجي من مقاس 25 سنتي تقريبا وبتوقفي شغل عشان لسه هتشتغلي الكمر. لو انت هتشتغليه عادي بتوصلي للطول اللي انت عايزاه وبتوقفي شغل المنطقه بتاعه الكمر دي عشان لسه هنحدده. انت بقى بتحددي انت عايزه الكمر عريض او مش عريض، بتقيسي وبتحددي الطول بتاع الكمر اللي انت عايزاه. انا هعمله طول عادي مش هعمله سلاوشي، هعمله على مقاس الراس بالظبط. انا كده وصلت للطول اللي انا عايزاه. لسه المساحه بتاعه الكمر انا هشتغلها معاكم طبعا في نهايه الفيديو. هنقول كل التفاصيل الخاصه بالايس كاب،
من الطول بتاعه وكميه الخيط اللي اخدها. انا كمان عاملاه لسن كام سنه. هنقول كل التفاصيل في نهايه الفيديو بعد ما نخلص الايس كاب. خلاص كده الخطوه اللي جايه هنشتغل الكمر. انا هشتغله بغرزه البريد الامامي والخلفي اهو زي ما انتم شايفين كده. هاجي هنا وهاخد ارتفاع 2 سلسله زي ما انا شغاله عادي في نفس المكان اللي انا طلعت منه بالارتفاع. هشتغل عمود بلفه، كل حرف في بما فيهم السلسله هشتغل فيها عمود بلفه. تمام، عمود عادي جدا لان من السطر التاني لسه بقى هبدا بالغرزه بتاعتي اللي هي البريد الامامي والخلفي، لكن لازم طبعا احط الاساس الاول اللي انا هشتغل عليه الغرز بتاعتي. فهشتغل سطر كامل بغرزه العمود بلفه اهو. بصوا انا اشتغلت في ال5 غرز الاولانيين. الغرزه السادسه اللي هي السلسله ممكن تدخلي في الفراغ بتاع السلسله وتشتغلي غرزه، وممكن تشتغلي في حرف الفي بتاع السلسله. طبعا الاسهل بالنسبه لك اعمليه. انا هدخل في الفراغ وهشتغل عمود اهو. بصوا قصاد السلسله بالظبط اهو، شايفين قصاد السلسله. وهكمل بقى في كل الغرز اللي هتقابلني هشتغل فوقيها عمود بلفه لنهايه السطر. انا خلصت اول سطر بغرزه العمود بلفه. بصوا تحسوا ان الايس كاب اتحكم من اول سطر اهو. تمام، عايزه اقول لك على حاجه كمان، ان انت ممكن تشتغلي غرزه البريد الامامي والخلفي بغرزه اصغر من الغرزه اللي انت اشتغلتي بيها الايس كاب. يعني انا اشتغلت الايس كاب بابره مقاس 5، ممكن تشتغلي البريد الامامي والخلفي او الاجزاء الاسترتش عموما بابره اصغر. يعني ممكن تشتغليه بابره مقاس 4 مثلا علشان يكون ماسك نفسه شويه، علشان لما يريح، لان الخيط بيريح بعد كده مع الاستعمال، يكون اخد الشكل الطبيعي بتاعه وما يوسعش قوي. تمام كده، ده اول سطر. خلاص انا اشتغلت في اخر غرزه اللي هي كانت السلسله الاخيره في السطر. هاجي في اول عمود طبعا متجاهله الارتفاع زي بقيه الايس كاب كله. هاجي في اول حرف في وهقفل السطر بمنزلقه عشان ابدا اشتغل البريد الامامي والخلفي. تمام، بعد كده هاخد ارتفاع 2 سلسله اهو، 2 سلسله في نفس المكان اللي انا اخدت منه او فوق نفس العمود اللي انا طلعت منه بالارتفاع. هاجي فوقيه وهشتغله بريد امامي. طبعا غرزه البريد الامامي والخلفي ليها شرح فيديو بالتفصيل على القناه، هحط لكم اللينك طبعا للبنات المبتدئه لو هي حابه ترجع للشرح بالتفصيل. ادي اول عمود هدخل من جنبه بصوا، وهطلع من الجنب التاني بحيث ان العمود يكون فوق الابره بالشكل ده، وهسحب الخيط وهكمله عمود عادي. هطلع من حلقتين في حلقتين. العمود التاني هلف الخيط، هاجي من ورا. بصوا الابره داخله فين، هاجي من ورا. شايفين انا طالعه من ورا من جوه الايس كاب، بس طالعه من جنب العمود تاني. بصوا انا دخلت منين اهو، من ورا من جوه. بصوا اهو، مش تحت حرف الفي بقى، لا من جنب العمود. وهرجع العمود لورا كده بالابره، وهعدي من جنبه من الناحيه التانيه بحيث ان العمود يكون فوق الابره بس من الظهر، يعني اهو من فوق. بصوا الابره هي اللي فوق، لكن لو قلبنا الايس كاب على جوه هيكون العمود بالشكل ده. هسحب الابره، هسحب سوري الخيط بنفس الطريقه اهو. بصوا سحبته لورا وهطلع من حلقتين في حلقتين، عمود عادي بس خلفي. تمام كده. اللي بعده هلف الخيط هشتغله امامي، يبقى هشتغل عمود امامي، يبقى عمود وعمود طول السطر ده. هشتغل واحد امامي والتاني خلفي. طبعا انت ممكن تغيري في العدد اللي احنا بنشتغله، يعني ممكن تشتغلي 2 امامي وواحد خلفي، او العكس 2 خلفي وواحد امامي، او 2 و2. طبعا الشكل اللي انت حباه بتعملي عدد العواميد الاماميه والخلفيه اللي انت عايزاها، مش شرط واحد وواحد، ممكن واحد و2 او 2 و2. تمام. التاني امامي كمان مره، لفيت الخيط على الابره، هدخل من جنب العمود بصوا وهرفعه كده اهو، وهسحب الخيط. تمام، وهشتغله عمود عادي اهو. هطلع من حلقتين في حلقتين. هلف الخيط كمان مره، هاجي من ظهر الايس كاب من ورا، وهطلع من جنب العمود من جنبه. هرجع العمود لورا بالابره وهعدي من جنبه الناحيه التانيه. لو قلبناه للظهر هيكون كده. هسحب الخيط اهو، وهطلع من حلقتين في حلقتين. تمام كده. يبقى هشتغل غرزه بريد امامي وغرزه بريد خلفي. انا هكمل السطر وهرجع لكم علشان نقفله سوا
ونشوف هنشتغل السطر اللي بعد كده ازاي. خلصت السطر التاني من سطور العواميد اهو، اشتغلت سطر عواميد عادي، والسطر التاني اشتغلته بريد امامي وخلفي. ده تاني سطر، اول سطر كان عواميد عاديه، السطر التاني كان بريد امامي وخلفي، غرزه وغرزه. خلاص انا هقفل السطر معاكم. هاجي في اول حرف في زي ما احنا متعودين القفله العاديه بتاعتنا، حرف الفي للعمود العادي، لان هو عمود عادي بس طبعا امامي طالع لقدام شويه، ففي حرف في عادي جدا ممكن نقفل فيه بمنزلقه اهو. تمام. بعد كده الارتفاع بتاعي اللي انا متعوده عليه 2 سلسله اهو، هيقابلني على طول اول عمود كان عمود امامي، هلف الخيط على الابره بنفس الطريقه، هدخل من جنبه وهو اصلا باين عندي اهو ان هو بارز، والتاني الخلفي باين عندي ان هو راجع لورا. فاول عمود هرفعه على الابره كده، هو الطبيعي بارز لقدام، وهطلع هسحب الخيط وهطلع من حلقتين في حلقتين. الخلفي هلف الخيط هو راجع لورا، هدخل من جنبه، بصوا من ورا الايس كاب هرجعه لورا كمان، وهسحب الخيط وهطلع من 2 في 2. تمام كده. يبقى الكمر كله هشتغله بنفس الطريقه، غرزه بريد امامي وغرزه بريد خلفي. هشتغل فوق البريد الامامي بريد امامي زيه، فوق الغرزه الخلفيه او البريد الخلفي بريد خلفي زيه. هشتغل لحد ما اوصل بالكمر للطول اللي انا محتاجاه علشان يكون طول الايس كاب كله مظبوط، وهرجع لكم تاني علشان نعمل الخطوه الاخيره مع بعض، وكمان نشوف الشكل النهائي ونقول كل التفاصيل الخاصه بالايس كاب. خلصت سطور البريد الامامي زي ما انتم شايفين، انا وصلت بالايس كاب للطول اللي انا عايزاه. هنقيسه دلوقتي وكمان هنوزنه ونقول بقى كل التفاصيل الخاصه بالايس كاب. هنعمل مع بعض بس الخطوه الاخيره قبل ما نقيس ونوزن ونشوف كميه الخيط اللي اخدها الايس كاب. انا معايا كوره البومبوم دي، انا اشتغلتها من نفس الخيط اللي انا اشتغلت منه الايس كاب، لان الايس كاب ما اخدش الشله. الايس كاب اشتغلته من الشله، وعملت كمان الكوره دي، واتبقى جزء الخيط اللي انتوا شايفينه ده. هنعرف دلوقتي هو اخد خيط قد ايه بس بعد ما نركب الكوره علشان نوزنه بالكوره، لانها من نفس الخيط. لكن طبعا لو انت هتركبي كوره فرو ممكن توزني الايس كاب قبل ما تركبيها. تمام، احنا هنركبها الاول علشان هي من نفس الخيط. ده الشكل النهائي للايس كاب بعد ما ركبت كوره البومبوم. هنشوف مقاسه دلوقتي كام سنتي اهو بالمزوره، هنقيسه مع بعض اهو. طالع بالظبط في حدود 21 سنتي، تمام، او 21 سنتي ونص تقريبا. تمام كده، ده المقاس الرجالي او الحريمي الكبير. يبقى طول الايس كاب في حدود من 21 ل 22 سنتي، ده المقاس الكبير. كمان هنوزنه مع بعض، نحطه كده على الميزان، اخد 83 جرام. كده ده الطقم كامل، الايس كاب والكوفيه مع بعض. اتمنى ان شاء الله ان الايس كاب يكون سهل وبسيط بالنسبه لكم. هستنى طبعا رايكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، ولو لسه بتشوفوني لاول مره وما عملتوش اشتراك دوسوا على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان فعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.